فالعيد فرصة انه احنا نجدد علاقاتنا، نجدد المودة والمحبة. من الزعلان ويا احمد؟ منو اللي زعلان على احمد خابره بهذا العيد؟ اللي احمد خابره هو مال على نفسه. الحمد لله والشكر، ماكو لا واحد زعلان علي ولا انا زعلان. هاي بس المثال يعني. يشهد الله ورسوله. والله استاذ حبيب الدنيا خلصان. حلو. عمتنا واهل البيت يوصون بصله الرحم. اي والله. شوف اذكر فد حادثه خصوصا على الموضوع من قلت الدنيا خلصان. دعاني ولد صديقي بحنه. ايه. صادف يوم ثلاثاء. زين. حالته المادية تعبانة. زين. قال لي حنتي يوم الخميس. يوم الثلاثاء. يوم الخميس حنتي. يعني يوم واحد عندك. قلت له اخوي لا تفكر. علي انا راح اجيب لك المهندس مال الصوت والاجهزة والامور تمام، ما لك دخل. والله العظيم. هاي الحادثة بالورفلي.